الشيء. هاد جوج ديال les options اللي غادي نشرح لك كاينين في الايفون ديالك، نحلف عليها بالله حتى غادي تحتاجهم. تبع معايا. l'option الاولى وهي مثلا كنتي كتكتب في ال note، او مثلا كان عندك شي تصويره ولا شي حاجة ومسحتيها بالغلط. افترضوا مثلا ان هاد ال texte مسحته بالغلط، كل ما عليك هو انك غادي تهز التليفون ديالك بحال هكا، غادي تحركه وتضغط على هادي وغادي يرجع لك ال texte او التصويره اللي مسحتي بالغلط. كيفاش غادي نفعلوا هاد l'option هادي؟ تبع معايا. غادي تمشي لل settings بهذا الشكل، غادي تنزل لتحت، غادي تمشي ل accessibility، وثم غادي تمشي لتحت وغادي تضغط على touch وغادي تنزل لتحت. هذه غتكون désactivée، حاول انت تاكتيفيها بهذا الشكل. بالنسبة ل l'option الثانية وهي في بعض المرات كتكون عندك شي مكالمة وبالغلط كتضغط على الزر ديال power او الزر باش كنشعلوا به التليفون ديالك وكتقطع المكالمه. كيفاش انك désactiver هاد l'option هادي؟ سير معايا لل settings مرة اخرى، غادي تمشي ل accessibility مرة اخرى، ثم غادي تمشي لل touch مرة اخرى، غادي تنزل حتى لتحت بهذا الشكل وغادي تلقى هادي désactivée. حاول انك تاكتيفيها باش انه الا كانت عندك شي مكالمة ما تضغطش على الزر power او تقطع لك المكالمه. ما تنساش معك واحد like الى عجبك la vidéo، وما تنساش متابعه الحساب ديالنا على الانستغرام. السلام عليكم ورحمة الله.